أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما وردت وضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم فيه ريب ومن البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم ومن يتوفى ومنكم ومن يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذقه يوم القيامة عذاب الحريق.
ذلك بما قدمت يدك وأن الله ليس بظلام للعبيد ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اتبع النبي وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس الموت ولبئس العشير إلا الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إلا الله يفعل ما يريد بل كان يظل أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمددوا بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهب كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي ما يريد إلا الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصر والمجوس والذين أشركوا إلا الله يفصل بينه يوم القيامة إلا الله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إلا الله يفعل ما يشاء يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبعث محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتحجل محمد صلى الله عليه وسلم يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثباب محمد وثمات محمد صلى الله تعالى عليه وسلم والسمع يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجعل محمد وجهة محمد وجاد محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمات محمد وحال محمد وحليات محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة خلقتي محمد وخلق محمد وخطبتي محمد وخيرات
محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة دين محمد وديان محمد ودلالة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة روح محمد رأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة زاد محمد وزاد محمد وزاد محمد وزينة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة سعادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة شرع محمد وشراف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصوافة محمد وصبر محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ضياء محمد وزمير محمد ودحاء محمد ودعاف محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة طاعات محمد وطهارة محمد وطهوري محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وزهري محمد وزل محمد وزهري محمد وزفري محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة عشق محمد ورفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعلي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة غرابة محمد وغراء محمد وغراء محمد وغيرة محمد وغنيمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد كوشش محمد وكتاب محمد وكنية محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولقاء محمد مجاهدة محمد مشاهدة محمد وملاحظة محمد ومساحة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة نازي محمد نمازي محمد ونسير محمد ونقبر محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة وردوء محمد وباقي محمد وجود محمد وضياف محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي يا محمد ويكانكي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو مكتوب في لوحي وقلمي في كل يوم وليلتي وساعاتي ونفسي والمحية ألفي بعطي الفا مرة إلى يوم العلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المفدي المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم